الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان إن المتقين في جنات ونهر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله حي الله خلق الإنسان من صلصال كالفخار بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم فترى القوم فيها صرعى
ما العاقبة
والسماء والطارق
فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع والسماء ذات الرجع
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. ما شاء الله بارك الله زادك الله. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا. ما شاء الله. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق